قياتك رسول ربي صلى الله عليه وسلم وسمتها أجروا خفله أقوسيك خنا عمر بن الخطاب جير رضي الله عنه مما تضحك يا رسول الله بأبي أنت وأمي يا إرقما ربي مال تسخف الكيسة هذا أبانخو بكخي فداها بهني مال تسخف الكيسة جير رسول الله صلى الله عليه وسلم وقاخنا رسول الله عليه الصلاة والسلام أمة خيرا نملمة وياك ياما فول ربي در جلبان أبتني جي رسول الله عليه الصلاة والسلام وقاخنا تقجا يا رب أبليس خي خنا حق خيرا نافودي جئت رب درتي إسهمته إينا وقاخنا ربي نسلالي دبا أبليس خي خنا مال قوتا خيرين بر إسرافوني سي خن نتكلين انجرتو دبا أكم قوتا أكم أكسيته فيتا ربي جان سبحانه وتعالى وقاخنا قبرتيه متى خم مالجا دلينتي ينرافو أمتي إسرها خايمتو أكسيتي إبدها سينوجا خنا رسول صلى الله عليه وسلم إممان إجماري إجسات خبجاك أبدوسان خيسا إممان دنقلي برقيان سنجبا جي قيان قياما قيا علمنا ما دليسا أكا علمنا ما الرابات نتفق آنان إسات اللين أصور رابات نتفق دليسا هقا خنا ربي سبحانه وتعالى مالجان خيمة سنين ما هو قتك ألقود أدوتي إجتيتين أكنا من للجان ربي تبارك وتعالى هقوني في قبرتشخون أكنا جيه هقو ملتي مقالا بريدو جنتاتك أرك مقالا بريدو هقو خنا قمتي يا ربي جاءما وي مقالا بريدون أركي مقالا جنتا تدهب الراجارمت تفايمت كأكام بريدو أين ما فكو بيسيتي يا ربي أنبياء خيسا أين يفكو بيسيتي ور شهيدته خيساه أين يفكو بيسيتي ور قرتين أقادبتو خيسا قبروتان كي ققاري أين يفكو بيسيتي جان ربي غافت إف واللالي وقاخنا ربي جان نمقتي إسيتنا نمقتي قبوفين إسيتنا بتو دندو نمقتي إسيتنا بتو دندو قبوفين قبيسة جاء ربي تبارك وتعالى دبا يا ربي أين ما قتي قرتي مقالاتنا بتو قبا أين وركا قبا جاء وقاخنا برأتي قتي هركا قبدا جاء ربي تبارك وتعالى يا ربي إيسا فدي أنو ما مسكين نخون إيسا فديتي مقالا جنتاتنا بتك أهلي بريدو أكناتا مالي دبا قتينا هركا قبا وقا جاءون قتين إسيتنا اتبتو دنديسو أبليس خي خناف ديفما قدودا جاء ربي تبارك وتعالى أبليس خي خناف ديفما قدودا وقا خنا قمدي جاء خريفو بالدهاسين وجي يا ربي ديفما قديف وانين همت لسنهم دقيسيف يا ربي خي ديفما قديفي جنة مسنا خنجا وقا خنا ربيني سبحانه وتعالى سيكو فامتي أبليس خيتي سركك أبردو ديما جنة وجسينا جاء ربي سبحانه وتعالى خنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ربي خيسا صدادا أبليين خيسا من قدوتها ولي أرارسا ربي نو أكنا من قدوته أبليين مسلمة ولي أرارسا جيس رسول الله صلى الله عليه وسلم تنافوغا باتير رمضاناتي سأسدي ما جرت نمني إسافي أبليس جدو مفنان جرت هذا مناتي في أبا منا جدو مفنان جرتو أولا في أولا جدو مفنان جرتو نموتو أكا قرتيغا ولم مفتين ربي جتش ديفما ولي قدا مالف مقالا بريدو أكناتنا أركتشولا في جتشولا ربين والرئيسة جتش ديفما ولي قدو ربي نوها قدو